بدي انشر. ايام رمضان. ولك هلا يعني هلا حدا يعني والله يعني ما بدنا والله نقول من لك. الاردن دقوا لي. شو قالوا لك؟ قالوا لي شو شو؟ هاي كتير الفيديوهات كتير. اللي نازله. شو الفيديوهات؟ قلت له انا مين منزل لك فيديو؟ يعني قلت له أنا فيديو. بصحيات الله. قاموا بعثوا لي إياه. شفتيه؟ آه. طيب ما قلتي لي شكرا؟ بقول لك شكرا والله كثير انقهرت. سلمي لي على هادية وفادية. هلا اتركي شو بدك بالحكي، سلمي لي على فادية وهادية حبايب قلبي هذول. شلونك فادية وهادية؟ باي. أنا بخير الحمد لله. ان شاء الله هيك. هاي جودي عندي الكبيرة. والله بال70 نعم. هلا حبيبتي، هلا بس هلا وقفي وقفي تعالي هلا. طيب بسجل هلا. قولي لي. شو بدي أقول لك؟ ومين كمان عندك مسافر غير فادية وهادية؟ وصفو حسام. مين؟ حسام بأي بلد؟ بمصر. بمصر مع مرته؟ ايه هو ومرته وأولاده. شلون مصر الحياة أحلى ولا هون؟ وهي على مصر، هي على مصر. والله مصر تعتير. إن شاء الله انبسطتي بوجودي ولا تضايقتي ولا تذكرت اللي مضى من لا، حياتنا؟ إحنا خلص. ضيف ضيف الله ابن العم. نعم. ضيف ضيف الله. محينا الله كل يسلمك. شيء. ليش أنا علي شيء؟ لا ما عليك شيء. ما علي شيء. تذكرتي الماضي. ما علي، بس لا تاخذني، كنت ابوسها يعني هيك اقبلها مثل امي مثل اختي مثل اي شيء. خلص هلا ممنوع بقى. بوس مرتك. هلا بس تروح على الكويت بوس فيها. ما بتتذكر لما كنت اخذك انت ومصباح الله يرحمه وجيبكم، يعني حسناتي كلها مسحتي لي اياها؟ لا والله هدول ما بنساهم. طيب هادية فادية ما بتتذكري؟ نتذكر لك، ما بننسى نحن. يعني الي محاسن. ايه الك محاسن. الحمد لله. يلا بس يعني السيئات اكثر من سيئات اكثر. الله يسامحك. منيح. يعني عم بحكي اللي بقلبي. ولك منيح، عندي شوية حسنات شوية سيئات، شيء بيغطي على شيء. الله يسامحنا جميعا. امين ان شاء الله. ما عاد في وقت هلا. كلياتنا رايحين. ما عاد في وقت يا ام حسام تسجلي علينا. والله ما عاد في. سامحتيني؟ سامحتك، الله يسامحك. الله يحفظك ان شاء الله. وفادية ما اشتقتي لها؟ بلا والله اشتقت لهم كثير، يمكن ضعفي كله مشان. وهادية؟ هاي هادية المطربة العاطفية. كانت كانت هلا صار. يلا باي، مع السلامة. إن شاء الله هيك بنشوف وشك بخير بتكوني أحسن. يخليك.